تفضلوا معايا الاخوان نوريكم هذه الشقة اللي ما شاء الله بدع فيها هذا المقاول بالنسبة لل finition وبالنسبة للفصاله ديالها، ما شاء الله. شقه اللي جد ممتازة. شوف تبارك الله الصالون شحال كبير، هذا الصالون ديالها اللي جا كبير بزاف تبارك الله، وعنده هاد الزواقه اللي بلديه مخدومة بواحد الشكل عصري، والتناسق ديال الالوان اللي كاين في هاد الشقة. للعلم الشقة فيها ثلاث الغرف. ال chambre الاولى اللي كبيرة هي هذه، هاد ال séjour تبارك الله اللي فيها بلاصة ال meuble TV اللي مغلف في البارطاج. وهنا على الدخلة كنلقاو douche، toilettes اللي كبار معاهم هاد لافابو هذا. وهنا غادي نلقاو ال chambre الثانية اللي حتى هي كبيرة ما شاء الله. اخوان هاد السيد معقول كيخدم مزيان تبارك الله هاد المقاول. هنا عندك ال chambre الثالثة اللي هي هادي، وعاد عندك المطبخ ان شاء الله اللي غادي يكون équipé، فران plaque la hotte. عندك هذه بلاصة ماكينة غسيل الماعن، هنا بلاصة الثلاجه، عندك هنا بلاصة ماكينة الصابون وبلاصه chauffe-eau على برا. lotissement الازدهار، مدينة برشيد. الثمن ديال الطابق الثاني، حيت متوفر الطابق الثاني والثالث، الطابق الثاني 63 مليون سنتيم، والطابق الثالث 61 مليون سنتيم. voilà الاخوان، كان معكم كريم بلاد، الرقم ديالي 07 07 47 73 01. تهلاو في روسكم.